محمد وعلى اله وعلى اصحابه اجمعين. ازيكم يا حبايبي عاملين ايه؟ النهارده جوله جديده يوسف لحد شارع بولاق الجديد. النهارده انا عامله لكم فيديو جميل قوي هيعجبكم. يلا اللي لسه ما اشتركش في القناه يا ريت يشترك وينورني على قناتي ويفعل الجرس على كلمه الكل وكومنت بقى حلو منكم كده. يلا يا حبايبي حطوا لايك حطوا لايك. رجليه قبله برجليه. بصوا احنا هنا عند خالته ام احمد اهو، زي ما انتم شايفين اهو كل ادوات المطبخ ومجات اهي. بصراحه عندها الاسعار رخيصه اهي وحاجات برضو حلوه اهو. بكام الاطباق دي؟ الطبق ب5. الطبق ب5. اي طبق هنا بصوا اي طبق ب5 اهو يا حبايبي زي ما انتم شايفين كده. هنا خالته ام احمد والفنجال بالطبق بتاعه، الفنجال بالطبق بتاعه اهو ب10. طبق بالفنجال ب10. وعندها برطمانات اهي تنفع للتوابل او تحطي فيها اي حاجه اهو. بصوا البرطمان الكبير، برطمان كبير اهو ب5 جنيه. وعندها دول التلاتة ب10 اللي هو ده. بصوا يعني ينفع يتحط فيه توابل اي حاجه تعيني فيه اي حاجه اهو. عندها كميه برطمانات كتيره اهي بسم الله ما شاء الله. بتبقى متواجده يوم الاحد هنا برضو تحت زكي السماك في اول شارع بولاق الجديد. بصوا عندها القله بكام القله الصغنونه دي؟ بصوا القله الصغنونه الجميله دي ب5 جنيه. بصوا تحطوها كده ديكور اهو. وعندها طقم السكريات ده ب50 جنيه، ده طقم كامل على بعضه ده ب50 جنيه. بصوا اهو اهو. ودول معاه مفيش بس غير الغطا اللي هنا اللي ناقص. الطقم ده ب50 جنيه على بعضه كده اهو زي ما انتم شايفين. والكوبايات هنا بكام؟ وعندها كوبايات اهي بكام دي؟ 3 ب10. بصوا اهي مستورده اهي، كوبايه خفيفه كوبايات مستورده 3 ب10. وعندها مجات. المج بكام هنا؟ المج هنا ب5. اي مج هنا ب5 اهو اهو. بصوا اي حاجه المج ب5 جنيه اهو. بصوا يعني هتنقوا من عندها حاجات برضو حلوه وطلعوا من عليها هنا حاجات لقطه اهو. وهنا معلقه التوابل، معلقه اهي صيني اهي او بتاعت بولات شوربه اهي. المعلقه هنا بكام؟ 3 ب10. بصوا اي 3 من 10 3 ب10. هو عندها لعب اطفال، لعب الاطفال هنا دي بكام؟ بصوا اي حاجه من دي ب5 جنيه، اي حاجه ب5 جنيه. لعب اطفال اهي والتحف بتاعت نيش اهي، حاجات تنفع برضو للسبوع ب5 جنيه. بصوا اي حاجه ب5 جنيه. بصوا عندها لعب جميله اهي، حاجات تنفع تحطيها في النيش تحف اهي ب5 جنيه. طبعا انتوا عارفين دي اسعارها بره غاليه اهو زي ما انتوا شايفين اهو. كامل برفانات هنا اهو. خالته ام احمد اهو. الفرشه اهي بتاعتها تحت زكي السماك اهي، بتبقى متواجده كل حد بس اهو. بصوا هنا جنب خالته ام احمد اهي بتبيع شنط اهي اهي. تنفع تشيلي فيها الهدوم او تشيلي فيها جهاز او اي حاجه او بطانيه اهو. تنفع للتخزين تخزني فيها حاجه. الشنطه الكبيره اكبر حاجه اهي ب45 جنيه اهي، كبيره اهي. بصوا كبيره اهي ب45 جنيه الحجم الكبير
وبعد كده الحجم ده بكام؟ ودي ب 35 اهو، ودي ب 30 الحجم القليل، دي ب 45، دي عريضه، دي ب 45 عشان عريضه. بصوا وردها. وبعد كده دي ب 40 الاصغر منها شويه، ودي 20 شنطه هدايا. دي ب 20 يتحط فيها هدايا او اي حاجه اهو. والصغننه دي كام؟ ب 12 شنطه صغيره اهي ب 12 اهي، دي اصغر حاجه اهو. هي دي حافظه طعام بكام دي؟ دي حافظه طعام ب 85 اهي اهي. ودي واحده كمان اهي برضو اهي. والصغيره دي حافظه الطعام الصغيره دي دي ب 50 الصغيره اهي. والشنط ده اهي ب 5 جنيه. ب 5 جنيه الشنطه دي اهي. ام تامر اهي بتاعت الشنط اهي موجوده اهي تحت زكي السماك في اول شارع بولاق الجديد اهو. ادي هنا زكي السماك اهو اهي. هي تحتي على طول قدام اهي. دي الفرشه بتاعتها كل حد. اي ستاره 25. هنا اي ستاره 25 اهو. البلاك اوت دي الستاير اللي هي البلاك اوت اهي، الوانها اهي. بس دي عرضها قد ايه؟ متر ونص اهي ب 25 جنيه اهي. في الجنزاري وفي اللي فيها البني دي، ودي فيها اللي هي الفوشيا اهي اهي. ودي اللي على بني بس دي كبيره شويه. في الموف اهي عنده تشكيله ستاير من بلاك الاوت دي ب 25 جنيه اهو. في منها جميع الالوان اهي على الارض اهو. هنا ده عمرو بتاع الستاير كنت مصوره لكم معاه قبل كده اهو. عنده بياضات الانتريه. بياضات الانتريه هنا الواحده ب 20 جنيه اهو. اي ستاره هنا 25 ب 20 جنيه بياضة الانتريه اهو. بصوا دي كبيرة قوي. بصوا بياضات انتريه اهي. وبياضات للكنب تنفع للكنب او الانتريه اهي. الواحدة ب 20 جنيه اهو. لو هتاخدي للانتريه تاخدي 3 قطع اهو. الواحدة ب 20 جنيه اهو. عايزه الستاير الجاهزه ب 25 اهو. اي ستاره 25 اهو. عمرو بيبقى موجود. عمرو بيبقى موجود كل حد في شارع بولاق الجديد اهو. بصوا دي اهي ب 20 جنيه اهي. في اللي هي المشجره دي برضو اهي. وفي منها الوانها موجود منها جميع الالوان ب 20 جنيه. بصوا كبيره قوي اهو. بصوا اهو. عنده اشكال من بياضات كتيره اهي. والالوان موجوده الوان كتيره عنده اهو. بصوا المشجره دي البني برضو جميله قوي اهي ب 20 جنيه اهي. يعني تاخدي للانتريه 3 حتت تعملوهم للانتريه او او للكنبه. تنفع بياضه للكنبه اهو اهو. وتشكيله الستاير عنده 25 اهو. عمرو بيبقى موجود في شارع بولاق الجديد كل حد. بجنيه قبله بجنيه. يا ريت نلاقي
3 ب 10 3 ب 10 بجنيه ونق بجنيه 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 نق بجنيه 4 و10 ورا. بصوا بجنيه اهو، اي تيشيرت بجنيه، حاجات لقط اهي بجنيه، بجنيه اهو. هنا اهو تيشيرتات بنص تنفع تقعدي بيها في البيت اهي اهي. مناطيل جينز اهي، مناطيل جينز اهي بجنيه اهي، بجنيه بجنيه اي حاجه. اهو قميص اهو ينفع بيتي اهو بجنيه. عايزه ستاره ب 125، اي ستاره ب 25 بجنيه. علي هبله نق علي هبله نق. بصوا بلوزه اهي بجنيه اهي. بصوا حاجات والله جميله اهي بجنيه. تيشيرتات رجال اهي، تيشيرتات رجال اهي بجنيه اهو، اي حاجه بجنيه. شورت اهو بجنيه اهو، يعني ينفع ابنك يقعد بيه في البيت اهو، مفيهوش اي حاجه بجنيه اهو. بصوا تيشيرت اهو بجنيه اهو. اهو تيشيرت اهو بجنيه اهو اهو. بصوا مقاسه كبير اهو، يلبس 16 17 سنه بجنيه اهو. اهو تيشيرت اهو بتاع بيجامه بجنيه اهو، يعني ينفع تاخديه تقعدي بيه في البيت اهو اهو، مفيهوش اي حاجه اهو. والله حاجات جميله وبجنيه اهو، يعني ما تستهونوش يا جماعه بفروشات الارض دي. ممكن تلاقوا فعلا عليها حاجات لقط كده وحاجات جديده وما فيهاش اي حاجه، ينفع تقعدي بيها في البيت. ده بجنيه. بصوا تيشيرت اهو قطن اهو اهو، تيشيرت قطن بجنيه اهو بجنيه. اي تيشيرت اي حاجه هنا على الفرشه دي بجنيه اهو، زي ما انتم شايفين كده. تيشيرت اهو بنص كم بجنيه بردك اهو، قطن اهو بردك، قماشته قطن بجنيه، اي حاجه بجنيه. بصوا اهو في طرح كمان عليها اهو، طرحه اهي بجنيه، طرحه اهي بجنيه اهو. منطلون بناتي اهو اهو، منطلون بناتي. بصوا اهو مفيهوش اي حاجه بجنيه، المنطلون ده بجنيه. بصوا عندها بردك ملابس داخليه اهو بجنيه اهي، اي حاجه بجنيه. اي حاجه هنا على الفرشه دي بجنيه اهي، في شارع بولاق الجديد اهو، اي حاجه بجنيه. وهسمعها من هتسمعوا كمان منها اهي، هتقول السعر بكام هنا اي قطعه بجنيه اهو. ايوه طول النهار بجنيه. بصوا ام مينا دي موجوده في شارع بولاق الجديد اهو، قدام عمرو بتاع الستاير. النبي لما جبتهم ب 100 لما اديهم اهي ادي الفرشه بتاعتها اهي، دي ام جنيه. بصوا وعندها 3 حتت هنا ب10 اهو، برضو 3 هنا ب10 عند ام مينا اهي، يعني عندها اللي هو بجنيه، وهنا 3 ب10، 3 حتت ب10 اهي، تبقى موجوده يوم الاحد. منطلون جينز اهو اهو، 3 قطع هنا ب10. لا مش هتبقى. بصوا هنا 3 ب10 اهي اهي. عندها حاجات برضو كانت 3 ب10 عند خالته ام مينا اهي، بتبقى موجوده كل حد. بصوا الحاجات جميله قوي. بصوا بس ده لبس اطفال. لا ده ب 35. لا هي بالزاويه وخلاص. دي حاجات اطفال. اللي بتقولي ده ب10 برضه. البوكسر ده ب10. النبي بتقولي ب10 عشان الغلبان يلبس. اسكتي بتاعت تبيعي. خدي اسكتي بس انت.
النبي بيقول لي 10 اسكتي بس. 35. على فكره بصوا الثلاثه هنا ب10. بصوا حاجات كلها جميله. كل ده اطفال مقاس من سنتين لغايه 8 سنين اهو. بصوا التيشيرت ده يلبس 3 سنين اهو. 3 قطع ب10 جنيه هنا على الفرشه اي حاجه. ده شورت حريمي اهو. اهو بصوا اديني بوكسرات عشان بصوا كل ده اطفال 3 ب10 يا عم اقعد اهو. عند خالته ام مين اهو. اهو اي حاجه من الاطفال ده 3 ب10. انما عندها اللي هي الثانيه الفرشه الثانيه بجنيه. هنا موجوده كل حد قدام عمرو بتاع الستاير